من المناسب جدا بانك تكون حضران الجزء الاول من هيدي الحلقه مشان ما يبدو لك اني عم اقدم ادعاءات هون بهيدي الحلقه بدون تقديم وبناء منطقي على اسس التجارب العلميه، ومشان ما تضطر تكتب لي تعليق تقدم لي في حجه انا اوريدي متناولها بالجزء الاول. طيب، واضح بناء على ما تقدم بالحلقه السابقه انه الاخلاق اساسها بيولوجي، بس اذا كانت كذلك ليش الاخلاق منها موحده بين الثقافات البشريه المختلفه؟ المثير للاهتمام انه في اشياء مشتركه بالاخلاق البشريه حول العالم، لكن ما هي الاحكام الاخلاقيه بحد ذاتها حول اشياء معينه، وما اذا كان القيام بها يعتبر سيء ام جيد، وانما هن مثل فئات او قطاعات عامه وجد انه من المشترك عند كل الجماعات البشريه الاهتمام بها ونظمها اخلاقيا بشكل ما، ولو انه غالبا مختلف عن الشكل اللي توصلت له مجموعات البقيه. يعني الفكره هي كون الاساس بيولوجي، فمواضيع الاسس الاخلاقيه الكبرى متشابهه كتير، مع انه الاجابات مختلفه كتير، لكن هالاجابات كانت كافيه لبقاء واستمرار المجموعات لليوم. وهالمواضيع الاخلاقيه عموما تدور حول ما يلي: اولا، الاذى او الاذيه عن قصد. يعني ما كتير رح تلاقي محل بالعالم فيك تضرب فيه البشر وتكون ردة فعلهم انه ايه عادي يأذينا، ولكن في حال كان فيه فهو كمان بسبب حكم اخلاقي تحت نفس الفئه، مثلا وجود ثقافه او فلسفه معينه بتقلك لازم تسامح الشخص يلي بيأذيك او هيك شيء. المهم هيك مساله ما مرت على ثقافه ما مرور الكرام كشيء غير مهم اخلاقيا. ثاني شيء الريسبروسيتي، ولنترجم ريسبروسيتي مبدا المعامله بالمثل وامور التعاون والمشاركه والعدل. وين ما رحت دايما رح تلاقي في قواعد للمشاركه والتبادل، وغالبا تلاقي انه من غير المحبب اخلاقيا انك تكذب، لانه هالشيء بيخل بمبادئ المشاركه والتعاون مع الاخرين. ثالث فئه بتخص السلطويه او الهرميه باعم معنى ممكن لهالتعابير. هالشيء هو يلي بيتضمن مبادئ احترام او طرق معينه بالتعامل مع جهات مختلفه بتشكل سلطات بشكل او باخر، فمتوقع او مطلوب منك تتعامل باسلوب معين مع الزعيم او ضمن العائله، مثلا مع الام او الاب او الكبار بالعمر وهيك اشياء. رابعا مسائل البيوريتي، فينا نترجمها الطهاره، على طول مطلوب منك تحت غطاء اخلاقي تحمي حالك او الاخرين مما يعتقد بانه التدنيس الجسدي او الروحي. تحت هالبند بتدرج العادات الاخلاقيه المختلفه حول العالم يلي بتنظم امور الجنس والطعام والتعامل مع جسد الميت وهيك اشياء. اليهوديه بتمنعك تاكل لحم خنزير، والاسلام بيسمح للذكر يتزوج اكثر من انثى، باماكن اخرى ما بتسمع شيء بيخص لحم الخنزير بس ممكن يتحرم اكل حيوانات اخرى، وبتلاقي فيها قواعد مختلفه لتنظيم امور الحياه الجنسيه وهكذا. خامسا امور المجتمع والكوميونتي، مين محسوب مننا ومين محسوب من خارج مجموعتنا، مين معنا ومين ضدنا، وبيندرج تحت هالصنف مبادئ عقاب او التعامل مع من يتم تصنيفهم انهم الخونه، لانه فكره الخيانه وضوحا بتخص مبادئ الانتماء للمجموعه. اذا كنت اول مره تسمع بهالنقط الخمسه ادعوك توقف الفيديو وتعمل مثل تمرين صغير بينك وبين حالك، تمر على كل وحده من هالخمسه وتشوف شو اهميتها ضمن الظروف اللي عاشت فيها البشريه وقت طويل من تاريخها وكيف اثرت على بقاء المجموعات، واذا يا ترى اليوم كل هالنقط لسه بتستاهل تحمل نفس الاهميه اللي كانت تحملها سابقا ولا لا. طيب، هالاشياء المعتبره يونيفرسال باخلاقيات البشر شو وضعها عند الحيوانات؟ لناخذ مبادئ الاذى مثلا. هل ممكن يهم حيوان معين الم فرد اخر من جنسه؟ اي نعم، ممكن الحيوان يفهم الم غيره ويسعى لتخفيفه، مثل المثال اللي حكينا عنه بالجزء الاول تبع الفار يلي سميناه جيري يلي بينقذ الفار الثاني من الغرق. وبتجربه انعملت بال64 الباحثين علموا قرد يسحب خيط معين لحتى يجوع اكلاته. بعد ما تعود يجيب الاكل بهالطريقه بلشوا التجربه. صار كل ما يجوع ويسحب الخيط كرمال يجيب اكله يجوا الباحثين يصعقوا قرد ثاني بالكهرباء. والسؤال كان هل رح يمتنع القرد الاول عن الاكل كرمال ما بقى ينصعق القرد الثاني؟ والجواب كان ايه نعم، اغلبهم جوعوا حالهم كرمال ما ينأذى القرد الاخر، بل في منهم ضل 12 يوم بلا اكل لانهم مرضوا يتسببوا بانه قرد اخر ينصعق. هالدراسات تمت بالستينات ووقتها كان مسموح تصير هيك تجارب فيها اثر للحيوانات، اليوم هيك اشياء ما مسموحه نهائيا. وبخصوص مبادئ التعاون فشوف بهالفيديو كيف شمبانزي بيساعد انسان لما بيشوفه ما قادر يجيب الاسفنجه. بتجربه اخرى علموا القرد انه اذا دفع لمشرف التجربه بالتوكن الاحمر بياخذ اكله له لحاله، بينما بالتوكن الثاني لنقول اللي لونه اخضر هو والقرد اللي بالقفص اللي مقابله بياخذوا اكل. يعني الخيار بايده، يا اما هو بياكل لوحده او هو بياكل وكمان القرد الثاني بياكل. بالفعل اغلب الحالات كان كريم واجتماعي وصار يستخدم التوكن الاخضر اللي بيطعميه هو ورفيقه، لكن هالشي كان فقط لما القرد كان بيعرف القرد الثاني. اما بالحالات اللي كان فيها القرد الثاني غريب كليا عن الاول، يعني ما رفيقه، صار اختياره شبه عشوائي للتوكن، يعني كان كأنه بحالة عم يقول فيها لحاله ايه مثل بعضها، ساعدته لهالغريب ولا ما ساعدته.
أما لما كان القرد الثاني مانو بمجال الرؤية أصلا، فصارت تصرفات القرد الأول كتير أنتي سوشيال، ومايل غالبا لاستخدام التوكن الأحمر يلي هو الخيار الأناني يلي بيطعمي لحاله وما بيطعمي القرد الآخر. مألوفة هالتصرفات شوي؟ بتعرف لك شي حدا بيحب يشارك مع الناس اللي بيعتبرهم جماعته، بس لما بيكون الموقف مع شخص غريب بيخف الاهتمام بالمشاركة أو المساعدة؟ ولما بيكون الآخرين اللي يمكن بيحتاجوا مساعدة أو لا بعاد عن العين وخارج النظر، فبيكونوا خارج الحسبان نهائيا؟ بخصوص مواضيع السلطة والهرمية، فينا نتساءل هل تهتم الحيوانات بالمكانة الاجتماعية؟ كلنا بنعرف انه في هرمية واضحة عند كثير من مجموعات القردة العليا، لكن التجارب التالية بتحكي لنا عن سلوكيات كثير مهضومة وغريبة. خلوا العلماء تشمبانزي رتبته عالية بالمجموعة يروح يسحب أكلاته من محل معين، وتشمب تاني رتبته واطية يجيب أكلاته من محل تاني، وهالشي كان على مرأى بقية الشمبانزيز بالمجموعة تبعهم، لأنه الباحثين بدهم يشوفوا كيف رح تتأثر تصرفاتهم بعد ما يشهدوا هذا الموضوع. بالنتيجة أغلب المتفرجين من بقية الشمبانزيز راحوا على المكان يلي كان عم يستخدموا الرتبة العليا ليسحبوا منه الأكل. المحلين فيهم أكل، بس الشمبانزي عموما اختار يقلد الشخصية المهمة ذات النفوذ أو الشهرة بالمجموعة. كمان مألوف هالتصرف شوي ما؟ الأحلى من هيك بتجربة تانية تفاصيلها بجوز معقدة شوي، بس بتبسيط فيني أحكي لك بأنها كانت معدة بشكل يدفع كل شمبانزي من العصير تبعه ليشوف صور لشمبانزيز آخرين، والنتيجة أظهرت بأنه ما كان مهتم يشوف صور شمبانزيز آخرين من رتب عادية بهرمية المجموعة، لكن كان مستعد يدفع من العصير تبعه لحتى يشوف صور شخصيات الشمبانزيز الأعلى بالهرمية. وبظن فورا خطر لك قديش الموضوع شبيه بإنسان عم يشتري مجلة بمصاري ليشوف صور المشاهير ويقرأ أخبارهم البلا طعمة. وبخصوص الريسبروسيتي، في تجربة انعملت سنة 2000 بيحطوا فيها قردين بحجرتين متجاورتين مفصولين عن بعض بشبك. بالوضع الأول بيرتبوا الأمور بحيث لازم هالقردين يتساعدوا مع بعض ليسحبوا الأكل لعندهم، بس الحركة إنه كان الأكل بيوصل بس لعند واحد فيهم، وبقى هو بيقرر إذا بيشارك الأكل مع الثاني أم لا. أما بالوضع الثاني فكان القرد بيشتغل لحاله ليسحب الأكل لعنده بدون مساعدة الآخر. والسؤال كيف رح يكون الفرق بالمشاركة بين الوضعين؟ بالنتيجة ظهر إنه معدل المشاركة كان أكبر بالظرف الأول لما بيساعدوا بعض، يعني لما القرد بيشوف إنه القرد الثاني ساعده ليصل على الأكل فبصير يحس بإنه إيه والله هالقرد الثاني بيستاهل إني أتشارك معه وأعطيه شوية أكل أكثر. والقرد لما بيلاحظ إنه في غبن وظلم وقلة مساواة ما بيرضى أبدا بالقسمة وبيعترض. بتجربة معينة لما قرد والقرد اللي جنبه اثنيناتهم عم يدفعوا بنفس التوكن بنفس لنسميها العملة للباحثين بالتجربة، لما بداية التجربة الباحثين صاروا يعطوهم اثنيناتهم نفس الأكل يلي هو خيار، كان كل شيء تمام بالنسبة للقردين. بس لما بعدين صاروا يعطوا واحد منهم عنب يلي هو يعتبر جائزة أكبر، ويضلوا يعطوا الثاني خيار، يلي عم يشوف إنه الأول عم ياخد عنب عم يعصب كتير ويعترض ويشلح الخيار بوشهم. وبخصوص امور البيوريتي والطهاره يلي قلنا انها مواضيع الجنس والطعام والتعامل مع جسد الميت، فمثل ما معروف كثير من الحيوانات عندها عادات تعامل مع جثث الموتى من فصيلتهم، وكثير كمان من الحيوانات افرادها ما بيمارسوا الانسست وبيتجنبوا الجنس مع افراد عائلاتهم، وهذا الموضوع بجوز خصص له حلقه مستقبليه لحاله. طيب شو يعني الخالق اللي انا بامن فيه فطر الناس والحيوانات على الاخلاق، لكن مثل ما شفنا بحلقات سابقة كمان هالفطرة نفسها بتخليك تبني تعصب وانحيازات بناء على اشياء كتير سخيفة، وهالتعصب عم يكون له آثار سلبية على تصرفاتك تجاه الناس اللي ما بتعتبرهم معك أو تجاه الناس اللي بتعتبرهم ضدك. وهذا مجرد مثال من أمثلة كتير غيره بتفرجي المشاكل بما يطلق عليه الفطرة. ضمن إطار تطوري قادرين نفهم كيف وليش انوجدت هالاشياء، لأنه التطور البيولوجي عملية غير موجهة أخلاقيا. أما يلي بيقول إنه رافض التطور وإن الإله يلي بيآمن فيه هو كلي القدرة والرحمة وكون هالفطرة هيك بكل مشاكلها، فرح يواجه مشاكل فلسفية كبيرة. واللي يحضرون الحلقة المذكورة أو مطلع لحاله بشكل كافي على هيدي المواضيع بيعرف بأنه الحركة الشهيرة تبع والله الفطرة السليمة والفطرة غير السليمة ما رح تزبط هون وما لها علاقة بالسياق كله، لا هيك الدماغ البشري بيشتغل. طيب بس البيولوجيا ما بتكفي لتوصلنا النظم الأخلاقية المعقدة اللي بنتبعها احنا كبشر اليوم. هذا الكلام صحيح إذا كان القصد إنه الحيوانات نظمهم الأخلاقية أبسط بكثير من النظم الأخلاقية تبع البشر، وكمان صحيح إذا كان القصد إنه غلطان كثير الشخص اللي مفكر بإنه ما في داعي يفكر بطبيعة ونتائج أفعاله أخلاقيا، لأنه والله بشكل عفوي أو لا إرادي رح تكون تصرفاته أخلاقية على كل حال.
وكمان صحيح اذا كان القصد منه انه والله لو تركنا طفل هيك لحاله 20 سنه يكبر بغرفه لحاله بدون ما حدا يتواصل معه وهيك راح يطلع من الغرفه ويكتب لنا كتاب فلسفه اخلاق. ما هو اصلا غالبا مو غالبا اكيد راح يكون في مشاكل بتفكيره وما راح يقدر يحكي معنا اصلا. لكن كمان حقيقه بيولوجيه باننا كائنات ذات دماغ معقد بيحوي بريفرونتال كورتكس، فص جبهي كبير نسبيا وقادر على رسم الخطط والنظم المعقده واتباعها والبناء على نظم الأجيال السابقة وتطويرها جيل ورا جيل. فعلى الأساس نحن عندنا نظم معرفية معقدة وعم تتطور دايما. هندسة وفيزياء ورياضيات هي كلها أمثلة على معرفة جمعية وتراكمية طبعا. ومع أنها كتير معقدة ما بنقول أنها كانت بحاجة تدخل إلهي لحتى توصل لما وصلت عليه اليوم. بعض النصوص المقدسة بالديانات المعينة بتقول بأن البشر بيحكوا لغات مختلفة بسبب تدخل إلهي مباشر من قبل الإله اللي بيآمنوا فيه بلحظة ما. بحيث كانوا مجموعة من البشر عم يبنوا برج بابل ليوصلوا للسماء أو للجنة أو لعند هذا الإله، فقام غير لغاتهم عن بعض كرمال يفشلوا بالتخطيط وبالتعاون مع بعض لإنهاء هذا البرج. هلأ صحيح علميا ما زال أساس اللغات لغز، حكينا عنه بحلقات سابقة، وقواعد تنوع اللغات وتغيرها مع الزمن ما زالت غير مفهومة بالتفصيل، لكن ما بظن انك بتعرف اي حدا راح يعطيك قصة برج بابل او التدخل الالهي المباشر كتفسير فعلي وحقيقي لاي شيء بخص اللغويات. على هالاساس فينا نفهم انه اذا كان نظام معين معقد كتير وفي نسخ منه موجودة عند كل الجماعات البشرية وهالنسخ مشتركة مع بعضها بصفات عامة لكن مختلفة بين بعضها بالتفاصيل كتير، ولاحظ انه هالتوصيف بينطبق على اللغات وعلى النظم الاخلاقية مثل ما شرحنا اليوم، لا يعني انها احتاجت تدخل الهي، لكن يعني ان نظم معقده وخلصنا ودائمة التطور والتفاعل وفي كتير عوامل مؤثره فيها، لذلك طبيعي ناخذ وقت نحن كبشريه لفهم وفك جميع تفاصيل الاسئله العلميه بخصوصها. وبتمنى ما ينفهم كل كلامي بهالحلقه واللي قبلها بانه ماني مقدر مدى تعقيد الاسئله العلميه الفلسفيه الكبيره يلي بتواجهنا بهذا المجال ومدى خصوصيه مساله الاخلاق وصعوبه الاتفاق عليها. ما بس الفلاسفة بيختلفوا حولها بل حتى معتنقين نفس الدين والطائفة والمذهب والطريقة والمصادر عادي كتير تلاقيهم ما متفقين على كل شيء بهذا الخصوص. طبعا لما بنفهم كل هالنقط المذكورة بهذا الفيديو ويلي قبله وبنفصل الدين عن الأخلاق، هات بس من كل يلي عملناه. ما انه مثلا رحنا على العكس على الأخير وقلنا انه التدين مرتبط بقلة الأخلاق. في ناس بيتفقوا مع جملة السيئون يعملون سوءا سواء تدينوا أم لا، الجيدون يعملون حسنا سواء كانوا متدينين أم لا، لكن الدين يمكن أن يجعل الجيدين يقوموا بالعمل السيء. بالمقابل في ناس بيردوا عليهم وبيقولوا والتدين يمكن أن يجعل السيئين يقوموا بعمل جيد. هذا السجال ما له طعم بهالسياق. في معتقدات دينية خطيرة جدا ومعتقدات ما لها علاقة بالدين خطيرة جدا، وفي معتقدات دينية حميدة ومحايدة، ونفس الشيء بخصوص معتقدات لا دينية أو ما لها علاقة بالدين. الفكرة هي انه نفهم كيف انه الاسطورة اللي بتقول الدين اصل الاخلاق هي محاولات تفسير بسيطة وقديمة لما كانت المقدرات المعرفية للبشر على قدها مقارنة باليوم، لكن هالفكرة ما لها اساس بالواقع والا بنكون عم نتجاهل كل الحقائق اللي مروا بهالحلقتين او بنكون عم نلعب اكروبات فكرية لنطبقها مع بعض. والدين ما قادر يكون مقياس للاخلاق، لانه لو كان كذلك فلازم نجاوب على سؤال اي دين؟ دين صابر يلي تبناه كجزء من هويته بعمر كتير صغير على الفلسفة وبنفس الفترة اللي ارتبط فيها باسمه؟ طبعا صابر وسامر رح يعلقوا مين بينهم دينه هو الصحيح واللي لازم الناس تتبعه، يلي بيحرم ام يلي بيسمح الطلاق وتعدد الزوجات، يلي بيحرم ام يلي بيسمح باكل الحيوانات. كل واحد عنده قائمة ممنوعات ومسموحات مختلفة عن يلي عند الثاني، بيآمن انها مقدسة وانها جاية من خالق الكون او من قوى غيبية وهي اللي لازم نمشي عليها وخلصنا. مع انه كل واحد منهم مدرك بانه في الاف الديانات والنظم الاخلاقيه الاخرى يلي هو غالبا لو ولد لاهل بيتبنوها لكان عم يدافع عنها هلا بدل دينه. وفي حال واحد منهم بده يتناقش بالمنطق مع الثاني ليقنعه ليش اخلاق دينه هي الصحيحه، معناها عم يعترف بانه المنطق مقياس كافي لنعرف شو هو الشيء الاخلاقي وما في داعي لدين ولا شيء غيبي بيقنعنا بهالموضوع. وهذا الرد على فكره العقل هو اساس تشريع والشرع امضى ما امضاه العقل، وهيدي الاشياء اللي اجتنا بالكومنتات. اذا هيك خلص اذا لا حاجه لشيء غيبي او الهي من خارج الكون يتدخل بهالكون ليعلم حدا الاخلاق. طيب اذا ما بنتبنى اي قائمه دينيه فيما يخص الممنوع والمسموح، معناها شو يعني ما في صح وغلط؟ ام انه كل مجتمع بيتبنى منظومه اخلاقيه وخلص معه حق شو ما كانت وانا كفرد ضمن هذا المجتمع لازم اغمض عيوني وامشي مع المجموعه؟ ام ممكن نلاقي معايير اخلاقيه بسياق غير ديني ممكن نتفق عليها؟ بنناقش الاسئله بحلقات قادمه. شكرا كثير للناس اللي ناقشوا باحترام الافكار المطروحه بالحلقه السابقه ومنهم يلي اختلفوا مع الفيديو بشكل او باخر. برايي الاحترام رغم عدم الاتفاق اليوم هو من اهم القيم اللي لازم نحن كمجتمعات وكافراد ننميها،
شكرا لمتابعتك، وشكرا كثير للناس اللي عم يدعموا ريبلز على باتريون. مثل ما قلت بالحلقه السابقه، اذا بدك ريبلز تكمل الشغل بعد 2017 فمع الاسف الوضع هيك مثل ما هو ما كثير بكفي لاقدر اكمل. لهيك اذا فينك يا ريت تزور patreon.com/ripples وتدعم القناه باي مبلغ بيناسبك. تذكر تشترك بالقناه اذا كنت جديد عليها، وتحضر الحلقات السابقه من ريبلز، وتنشر الفيديو مع اصدقائك، وتقلي رايك بالتعليقات، وبشوفك بالحلقه الجايه. سلام.